كيفاش تخلي ال projet نتاعك rentable، مش عام، مش شهر، اما 5 ل 10 سنين لقدام؟ وهذه نقطة مهمه. للي ما عرفنيش، اسمي علوان عواني، consultant marketing digital. فورميت اكثر من 6000 شخص في المجال ال marketing digital، واكومبانينا اكثر من 400 شركة باش قويوا في ال vente، باش جابوا تتعرفوا اكثر وجابوا اكثر كليونات. donc باش تنجم تضمن انه ال projet نتاعك يبقى rentable ويعيش سنين القدام، فما حاجة مهمة لازمك تركز فيها اللي هي ال data، les informations تاع الكليونات نتاعك. في niveau معين باش تستحق CRM. CRM هو اللي ينظم لك خدمة الكليونات نتاعك، باش زاد تعرف وقتاش تحضر des offres جدد، وقتاش تفيديليزي الكليونات القدم، وباش زاد كي تحضر une stratégie de lancement تاع produit جديد يكون عندك les informations كاملين على l'historique نتاع الشركة و les produits اللي باعتهم وشكون باعتهم، باش نجم تبني عليها الاستراتيجية الجايه. كيف كيف في الاعلانات، اذا كان ما عندكش les informations على الكليونات نتاعك، كي تلانسي اعلانات باش تطيح في المشكلة الكبيرة نتاع ال cible. اذا ما تعرفش ال cible نتاعك، بالتاكيد وبالطبيعه اذا كانك مبتدئ اليوم او ملانسي projet جديد، ديما ال cible مع الاسف ما تكونش عندك المعلومات كامله. ذاك علاش باش تضطر تتعلم شكون ال cible idéal نتاعك بال expérience وبالتجربه اللي grosso modo باش تصرف عليها فلوس في ال marketing وال commercialisation. par contre كي تكبر الشركة بشوية بشويه، عامين ثلاثه، لكن عندك les informations تاع كليوناتك stockées بطريقة organisée، automatiquement كي تلانسي produit جديد عندك les informations كاملين على كليوناتك. donc كي تلانسي اعلانات باش يكونوا اعلانات hyper ciblées، hyper ماشيين بال cible بالضبط، de telle sorte ما تصرفش اكثر من اللازم côté فلوس، وفرد وقت تلقى خدمتك مرتاحه، وكي تلانسي un nouveau produit يدخلك اكثر عوائد من اللي كنت باش تدخله. donc هذه نقطة مهمة على الاخر، à partir من اليوم لازمك تحطها في الاستراتيجية نتاع الخدمة نتاعك في ال marketing digital. كان تحب تزيد تستفاد ولا تحب على معلومات أخرى مجانية في مجال ال marketing digital، تنجم تتبعنا على les réseaux sociaux، على les sites web نتاعنا، تلقاهم la majorité باسمي علوان عوان l'expert tunisien. كان عندك اي سؤال زاد تنجم تخليه لنا تحت في تعليق، وبارتاجي الفيديو زاد مع اصحابك، ونتلاقاو في d'autres capsules.